Fucking up. خيب ما لرامي ما لرامي، يا لها عاد راتب، يا لها عاد راتب ما لرامي، نعتبر مطلقه وانت في ثنين. خط البنات يموتون على ابو الجرجر. اوي ابو الجرجر احبه. ابو صايب ايش بيه؟ يقرص لو يبزز. تفضل تفضل حياتي كل. اجي تفضلك عمري. خلني ابدل قعدتي شوية ضايقت. ها كملت عزيزي؟ ايه كملت. موجوع قلبي. هلا عمي، شلونك؟ هلا عمي، شلونك؟ انتم شلونكم؟ زينين احنا الحمد لله. ابوك شلونه؟ والله ابوي زين الحمد لله. جيب لك مي تشرب؟ والله وديت. جيب لك شاي؟ والله وديت. هلا خالي، شلونك؟ شو اخبارك؟ لك هلا بابن اخت العشق، شلونك؟ شو اخبارك؟ والله انا بخير اذا انتم بخير خالة. شكو ماكو؟ ماكو شي خالة، صافية دافية. هلا ان شاء الله دوم صافية خالة. يمه صار لي 5 ايام ما ماكل ولا شارب، والله العظيم ما ماكل ولا شارب. ليش؟ ليش؟ وين الغيرة العراقية؟ اقول لك راح اروح ازور بس صورني. يا تدلل تدلل روح له. صورتك بس انت ما تشوف، انت ما تشوف. اقرا اقرا، مكتوب مي مخصص للشروب، ما تشوف انت. ايش بيك اثول؟ يلا سد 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 ما أنا مو ملكة جمال. لا أنت جميلة. لا مو ملكة جمال، أنا إنسانة الحمد لله رب العالمين أعطاني الحمد لله عيون حلوة، خشم زين، حلق زين، عندي صوت حلو، وجه مقبول. من صديقتك تاخذ حبيبك. اقول لك ضحى سويت اختبار من عولة الوالدين، يا اقول لك انا حامل. لا ولك اقصد اختبرتي حبيبك. ها هيك قصدك. زين ليش اختبره؟ انا اصلا اثق بيه، بس الشباب مو محل ثقة. زين هسه شلون دادا فهميني بعد شو اسوي؟ شلون تختبري؟ اني اطب اسولف وياه ونشوفه يعطي مجال. لا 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 حبيبي ثقيل ما صور يسويها. لك هذا حاوي اقول لك ارد اعزمك على عرس الخميس الجاي، اكيد تجين غصبا ما عليك. العريس شلون ما شايفته؟ شايفته انت اصلا مو شايفته، وبيناتكم علاقة قديمة، حبيبك السابق العريس. قال لي اعطيك نصيحة خليها سكينة بجيبك. قصدك خليها تركيه باذنك. اي مو انا سندس. لا حشاك. قال لي بكل عائلة بها عار. وانت شو استفادت من هالنصيحه؟ انا اخويا الكبير طبيب والوسطاني مهندس والصغير محامي، وانا صرت عار وضحيت. والنعم. مشكور ورحم الله والديك، وقفت ويانا بالصيف. اشوفك ولو انت سختت نص الصيف ما اشتغلت، بس ما يخالف، كهرباء ماكو احنا عاذرينك. يلا نشوفك على ال season الجاي، على الموسم الجاي. انا شهادتي اشوفها بالنص بعد. لا لا ينجح. من ينجح؟ من ينجح؟ والله ما ينجح، ورب الخلق محمد ما ينجح. كل إنسان يبدأ صباحه على مزاجه. أنت صباحك كيف؟ زهراء انت هالايام صايرة مو خوش ادمي وما تحترمني. تدري انت ضربتني من هنا، لو ضربني من هنا غير اموتك. اطلع انا مو زهراء اذا ما اشلحك اثنين. اي مو تدللين، هاي تدللي. ضربتني من هنا مو عادي، بس تدري لو ضربني شلاق اشلخك اثنين والله وشخه على البسيطة. هات شلون يا الله انا راسي طلعت بكل هين، شلون راح افوت للبيت؟ ها وليدي بشر ايش طلعت؟ هسه حاليا جسمي كله مشنج، راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مر الناس، فانا تعبت والله تعبت راح اموت. سكر تشلبت؟ ايش بيك؟ الو هلا حبيبتي، شلونك؟ شو اخبارك؟ هاي شنو الصوت اللي يمك؟ هم متعاركين؟ شنو سالفتكم؟ انت يومية تحجيني وتقولين متعاركين. اقول لك اعلمك طريقة. شوفي هسه ما تشوفيني انا وعلوش ابد ما جاي نتعارك ومتفاهمين. كل ما نتعارك اقول له راح اودي الذهب يم اهلي، هو قبل ما يتعارك وياي ويسكت. هاي الطريقة تعلميها. بابا. ماما. بابا. ماما. بابا. ماما. بابا. ماما. بابا. ماما. بابا. حجي انت كم ملك ملحقه؟ كم ملك ملحقه؟ الملوك. الملوك. الملوك؟ كم واحد ملحق عليهم؟ ملك فيصل. ايه. ملك غازي. كونكر. ملك كوستر. كوستر ايه. أربعة. من امه؟ يا حمودي الله لا يوفقك، الله لا يوفقك يا حمودي. يوميا تقول لي خطوبة باكر، يوميا تقول لي، يوميا. كلب حيوان. يعني ليش تلحين؟ هو قال لك شهر شهرين واجي اخطبك، يعني واذا صار له سنة سنتين. الو. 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 مو قلنا الو؟ احنا هم قلنا الو. حلوة هالضحكة الحلوة. روح ما احبك. روحي. بطيخ. ها لا قلت زرني خطش عليك. يدور بالطوط حبرقي. هسه شلون نبقى هيك متعاركين يا هو الاطيب؟ طبعا أنا انت بس مي. وانت كأنك راس دكتور اقرع. دمشي لك مفتوح. ما ياكلوا الا وردي، على الاقل انا اصير عصير، انت شو تصير؟ وينك وفاكهه بيها نوى ابيض واسود؟ اكيد تصير عنصريه بين الطرفين. لا صراحه انت كلش طيب وقت الظهريه. ما اريد. لا حبيبي لا تزعل، تعال افتحك بالسكين. حق رقب 3000. السلام عليكم. عليكم السلام. صرصوره بال 25. اي موجود. ايش قد سعره؟ استغفر الله يا الله. baby. ها حبيبتي. أنا من أموت ما أريد غيرك يغسلني. أنت توكلي حتى بيرمن أسوي لك. وتضحك؟ لا جاي أعطش، شنو السالفة؟ ها شنو؟ اصبعك متعور؟ لا اصبعي كبر وقلت خله حجبه. غبي. عادي اسالك سؤال؟ اسال. هم حبيت مره من قلبك؟ لا والله، مره من ركبي ومره من عكسي. هاك حبيبي هذا العلاج. تسلم دكتور. ها انطاك الدكتور العلاج؟ لا والله حبيبي انطانا رقم اخته. هاي شنو؟ كنت تذب الزباله؟ لا والله كنت اباوع عليك. يابا واحد وقع من العمارة. يا ستار وش صار بي؟ كلب بالناصرية. هاي يابا شلون المغلب؟ هاي لأهل العمارة. يابا والله ده عشاقة. وهاي لأهل الناصرية. أخاف أكو قمل. قمل شنو؟ ما صاير بيش قمل قبل؟ هذا يحوك؟ ايه أنا شفت شيء. ايش قد أحب يطلع صوت، ايش قد أحب. تعرف ابني وبنتي جابوا بالمدرسة؟ تعرف هذا الشيء؟ والله ايش قد بعدين قبل صاحب زوجها. لا أنا ما عندي والله ما عندي. هذا يحك صغار ايش قد أحبهم. عزة تحبيني قمل؟ اموت عليهم. هيجي يسوي طق طق، ايش قد احبهم ما يصير بيا. بس بعد مره جهالي جابوا من مدرسه، جهالي صاروا بيهم متت يما نظفته. تعرف شنو؟ اقول لكم فد شي، زوجي طفى كل القلابات، شويه شويه يمشي على غرفتنا. اجى قص. ايه بنات خالي صورني وانا ما ادري وانتشر. والناس دقوا على امي قالوا يا مرة ترى. ترى بنتك انتشرت.